آه يا الرئيس، حبطوك من البابور بعد ما كنت قائد ناجم ومشهور، تقاوم المواج وهياج البحور وتخامر بداتك على أعلام بلادك باش تفرح الجمهور، واليوم حبوا يعزلوك ويبعدوك علينا ونكروا الحسن وظلموك، ولو كان لقاوها راهم محاوك من البلاد وقطعوا لك الجذور، حبونا نساوك ونتجاهلوك ونساو خيرك وننافقوا، وحنا حبيناك مقلوبنا باسم العشرة اللي بيناتنا واليامات، ونحمرت لنا وجوهنا وفرحتنا وزهيتنا، ونهار رفعت رايه الجزائر ضد ألمانيا، محال نساو الرئيس بعد ما كان مفخرتنا، وهاب الموهوب خونا حتى ولو قلتوا عليه نص خونا، واحد ما يختار والديه وكل واحد يقبل ما عطاه زهر ويرضى به، وهاب يبقى خونا من لحمنا ودمنا، حتى ولو ضاقت قلوبكم وحستوه في الجنسية الجزائرية وقلتوا عليه كلام مغطي بالحقودية، خونا البارح وخونا اليوم وخونا غدوة، يزينا من الحقد والعدوانية، حنا خونا ماشي اللي نحتاجوه غير كي نكونوا في الضيق والشدة، ونضحكوا له في الوجه كي نسحقوه ونرموا عليه الماء البارد كي نعصروه، هذا اللي حبيتونا نديروه، إذا هادو طبايعكم حنا رانا مخالفينكم ومفارقينكم وطريقنا ما هو طريقكم وفعيلنا ما هم فعيلكم. احنا الجزائر وجدنا علمونا قيمة النيف والرجلة، وعلمونا ما ننسوا الخير وما ننكروا العشرة، علمونا نتقاسموها كي تكون خضرة ونصبروا عليها إذا صبحت يابسة وصفرة، وصونا ما ننكروا الأصل وما نقسيوا حد من خاوتنا، الرئيس يعيش رئيس ويخلد رئيس في قلوبنا، واللي داروا في المونديال عمرو ما يتمحى، ولو كان لا دار غلطة ولا كشف ضيحة، مسكين بولحي، عمرو ما هضر ولا شتكى وعمرو ما قال ضراتو الدنيا. وحتى الوشام اللي غطالو لسمو جاي من الشقا والجرح اللي مازال ما ضرى، وندم عليه في الكبر كتاب وقرا الكتاب وركع لمولاه وبكى في السجده، عمرو ولا شتكى على قلة الزهر وعلى فراق والديه ولا ميمته اللي دفنها، الرئيس غاطو برك عمرو كي شاف صحابو تلقوا السلاح في المعركه، وكلاه لسانو وقال الصح اللي يوجع ويضر الناس اذا انفضحوا، لكن الحق صعيب ينقال اذا عمل خطا وثقال، والشعب كامل عارف انه الرئيس اذا غضب خاطر شاف البابور راح يغرق، مستحيل ربح ماجر الفنان يتخلى على الفنانين والشجعان. يا مصطفى ما تسمعش المنوله واللي مشمل وفرض كلمتك على اللاعبين واعطي لهم فرصه اخرى، واسمع نداء الشعب والمراسلين، محال يكونوا لا غلط.